أتمنى إن أنتوا تكونوا بخير. النهاردة هنتكلم على الأرق. كم منا واحد عانى من الأرق؟ كم منا واحد معرفش ينام الليالي، سواء بسبب امتحانات، سواء بسبب ضغط نفسي، سواء بأسباب كتير قوي ممكن تسبب الأرق. الأرق عبارة عن صعوبة في الدخول في النوم، أو صعوبة في التواصل في النوم، أو الاستيقاظ المبكر. طيب أنواع الأرق دهيت أو أعراض الأرق دهيت بتسبب إيه؟ انخفاض في عدد ساعات النوم، وده بيأثر على الجسم، أو انخفاض في جودة النوم، وده بيأثر على المخ، لأن المخ بالليل بيقعد يبني نفسه ويبني الجسم بالليل فمهم جدا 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 ان المخ ياخد راحته في النوم. طيب الناس اللي عندهم ارق يبتدي يظهر عليهم اعراض الصبحيه: انخفاض في المزاج، التوتر، الحزن، التعب، عدم التركيز، عدم القدره على انهاء الاعمال. مشاكل كتيرة جدا ممكن تواجه الناس اللي عندهم أرق. طيب الأرق ده سببه حاجتين، يا إما بنسميها أرق أو نوعين. أرق أولي ده الناس اللي هي نومها خفيف، بيبقى إنسان نومه خفيف وابتدى مع السن يجيله نوع من أنواع الأرق مع انخفاض ساعات النوم، وابتدي تأثر عليه. والأرق الثانوي لإيه؟ يا إما أمراض نفسية، أشهرهم التوتر والاكتئاب، بس معظم الأمراض النفسية بتعمل مشاكل في النوم. طيب يا إما أمراض عضوية زي الآلام، زي آلام الظهر، زي آلام المفاصل، زي الروماتيزم، زي مشاكل سلس البولي. كل المشاكل دي تعمل مشاكل في الأرق. في حاجة مهمة جدا عندنا اسمها الانسداد التنفسي أثناء النوم. ده الناس اللي هم بيعانوا من الشخير وبيعانوا من انسداد في مجرى التنفس أثناء النوم. طيب حاجة مهمة جدا من أعراض الأرق الثانوي، وهي سوء استخدام العقاقير أو المخدرات. جميع المخدرات بتعمل مشاكل في النوم، بتأثر على الجهاز المركزي المسؤول عن النوم. فمعظم الناس اللي عندهم بياخدوا مخدرات بيجي لهم مشاكل في النوم. بالنسبة للأرق الأولي ده علاجه بيبقى سهل. بالنسبة للأرق الثانوي علاجه ما بينفعش بدون علاج السبب. لازم نعرف السبب عشان نعالجه. عشان كده بنقول ان الطبيب الشاطر مش هو اللي يجري يعمل فحوصات عشان الأرق، هو الطبيب اللي يقدر ياخد التاريخ الطبي المظبوط اللي يعرف منه ان الأرق ده أولي ولا ثانوي، وإيه أسباب الأرق الثانوي، ويبتدي يعالجها الأول. مجرد ما عالجها الأرق اتعالج من غير مهدئات، من غير منومات، من غير حاجة. تمام؟ طيب ايه العلاج الأرق؟ علاج الأرق مش هو نمرة واحد، مش هو الأدوية. علاج الأرق نمرة واحد تظبيط وتعديل النوم، بنسميها علاج أو طرق أو زيادة صحة النوم. ايه بقى دهوت ان انا اقدر ان انا احسن نوم المريض، بنديله نصايح عن النوم، ازاي ينام، ازاي يعمل، ازاي اشوف البيئه اللي بينام فيها عامله ازاي، اقدر احسنها انه ازاي، واديله تعليمات عشان يقدر ان هو ينام كويس. نمره 2 العلاج المعرفي السلوكي للنوم، وده طرق علاج للنوم بتعتبر جديده عامة. فيها بنعلم المريض ازاي يحاول ان هو يتحدى الافكار السلبية اللي بتأثر على النوم بتاعه. طيب بالنسبة للأدوية نخلي بالنا من حاجة يا ريت اوصيكم بيها. أدوية النوم كتير منها جدا بيعمل تعود وإدمان. أدوية النوم مرخصة لفترة صغيرة جدا، ما ينفعش ان انا اخد أدوية نوم لفترة طويلة. عالج السبب. أدوية النوم ممتازة كويسة جدا، بس استخدامها فترات قصيرة. ما تزودش أدوية النوم عن شهر. لو زودت أدوية النوم عن شهر عندك سبب تاني للأرق. لو سمحت لازم نمشي تعرف إيه السبب الأول وتعالجه، وإن شاء الله ربنا يعفو عنا ويعافينا. شكرا.